الخير والنور والسرور. شو الاخبار؟ ان شاء الله تكونوا بخير. يوم جديد ان شاء الله يكون يوم موفق على الجميع. صلوا على النبي، والله يوفقكم ان شاء الله، ييسر اموركم ويفرج همومكم ويرزقكم وينجحكم ان شاء الله، ويحفظ لكم اهلكم وكل احبابكم، ويبعد عنكم كل مرض وكل تعب، ويشيل الحقد من النفوس، وان شاء الله هيك كل شيء بيصير تمام. يومكم جميل و have a nice day. شفت امبارح انا استلمت ال VW Thermont. Okay، ال VW هاي انا ليش جبتها؟ لانه صراحة اليوم انا ما عندي شغل، بس اليوم انا عندي شيء كثير ضروري، انه اهلي حيوصلوا من السفر. كان بدي سيارة انه SUV. انا عندي سيارة 6 سلندر 4 wheel دفع رباعي، شايفين؟ صالون، عندي سيارات sport، بس بدي سيارة انه تكفي الشنط والاغراض. فهي السيارة طبعا ثلاثة صفوف، فانا نزلت الصف الثالث ليش؟ عشان نحط الاغراض. شوفوا ما شاء الله المساحة كيف. هاي السيارة Thermont. مساء الخير، اخباركم؟ قصرت معاكم شوي اليوم، بس صراحة مع اهلي يعني زمان مو شايفهم، وحاليا بس نزلت سوبر ماركت اجيب شوية اغراض، فبشوفكم بكرة ان شاء الله. شكرا. شو بدخلوك؟ اه كيف بدخلوك؟ ما بعرف، ما انتبهت علي. ما انتبه. كنت فتت. يا حيوان. يا صباح الخير. طلع صحيت هسه، طبعا من صباح الخير هسه مساء الخير. الاقي بوجهي شو هالصباح المساء. يا لك اشتقت لك، يخرب بيت ستك. 3 ايام مو منزل ستوريات يا زلمة. ما بتخاف الله انت؟ ما بتخاف الله؟ ما عندك ناس؟ ما عندك حبايب؟ Okay خلاص، no comment. شو هاي؟ ايوه ايوه ايوه، اشبكهم، اشبك اشبك اشبك. كفو. في أواخر الشتاء قبل اللي فات، زي اليومين دول عشنا مع بعض حكايات. Should I wear shoes ولا اطلع من دون shoes؟ ها؟ Where my makeup? مين؟ في أواخر الشتاء قبل اللي فات، زي اليومين دول عشنا مع بعض حكايات. تعلم انت. سعيد. I started posting this. Stop putting your garbage everywhere. Okay, كملي كملي.